بسم اللہ الرحمن الرحیم دعائے حل المشکلات۔ جو شخص بھی اس دعائے مقدسہ کو روزانہ صبح و شام پڑھے اور سنے، اللہ کریم اس کی تمام مشکلات کو آسان فرمائے گا، تمام پریشانیوں اور مصیبتوں سے چھٹکارا عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالی ہر قسم کی روحانی جسمانی بیماریوں سے شفا عطا فرمائے گا، زمینی اور آسمانی آفات و بلیات سے نجات عطا فرمائے گا، نظر بد سے، جادو ٹونا کے اثرات سے، جنات بھوت کے سائے سے، ظالمین کے ظلم سے، حاسدین کے حسد سے اور شیاطین کے شر سے اللہ کریم حفاظت فرمائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا حل المشکلات یا حی یا قیوم یا شافی الامراض یا سلام یا مؤمن یا شافی الامراض یا حل المشکلات یا جبار یا متکبر یا شافی الامراض یا مصور یا مفید یا شافی الامراض یا مدبر یا شدید یا شافی الامراض یا حل المشکلات یا تواب یا اواب یا شافی الامراض یا باعث یا وارث یا شافی الامراض یا نفاح یا مرتاح یا شافی الامراض یا حل المشکلات یا طالب یا غالب یا شافی الامراض یا حسیب یا بدیع یا شافی الامراض یا حی یا قیوم برحمتک استغیث یا حی یا قیوم برحمتک استغیث یا حی یا قیوم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا مفید یا مدبر اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا معید یا مبید اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا منیع یا سمیع اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا بعید یا قریب اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا ملک یا قدوس اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا جبار یا متکبر اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا وکیل یا کفیل اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا حکیم یا قدیم
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك يا حي يا قيوم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز فكم تتعبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين يا حل المشكلات يا حي يا قيوم يا شافي الأمراض يا سلام يا مؤمن يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض يا مصغر يا مفيد يا شافي الأمراض يا مدبر يا شديد يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا تواب يا أواب يا شافي الأمراض يا باعث يا وارث يا شافي الأمراض يا نفاح يا مرتاح يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا طالب يا غالب يا شافي الأمراض يا حسيب يا بديع يا شافي الأمراض
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا مفيد يا مدبر. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا معيد يا مبيد. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا منيع يا سميع. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا بعيد يا قريب. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا ملك يا قدوس. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا جبار يا متكبر. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا وكيل يا كفيل. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا حكيم يا قديم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي
ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك يا حي يا قيوم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز فكم تتعبب إلي يا رب وأنت الغني عني
وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. آمنت بالله صدق الله العظيم.